رح ضوي على السو، ما بتعرف تضوي كمان؟ ابوي والله ماسكه منيح يا اخي. لك ضوي على السو، انت منقولي، انت منقولي، انت ضوي على السو. هات هات شو اسمه؟ شو هو شو هذا؟ لك هات هات شو اسمه هذا، هاته. كيف بدي اعرف شو بدك انت؟ شو اسمه؟ لك وعم بحكي معك، هات شو اسمه بسرعة. هذا هذا لا اكيد مو هذا شو اسمه. تفضل. انت ايش وضعك؟ عبالك هات لي شو اسمه، هات لي شو اسمه. فهمت عليك، قصدك بدك المفك. 10 سنين لحد ما تعرف تجيبه.